الآن قوات العمل الخاص 30 يونيو الجمعة تمشي التمرد ودحر التمرد الآن أم درمان. أم درمان قوات العمل الخاص، قوات العمل الخاص. الآن الجمعة قوات العمل الخاص. الله أكبر، الله أكبر. أكبر، دقيقة دقيقة، هاي هاي. الله أكبر، الله أكبر. هذا الأسد ب100,000 دعاه والله العظيم، والله المرعب ب100,000 دعاه والله. ربنا يعينك إن شاء الله ويحفظك ويحفظ سعادتك والله. ألف مبروك والله، مبروك النصر والله. الله أكبر، الله أكبر والله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وهذا العمل الخاص عبد الرحمن الآن. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، فدائيين. الله أكبر، منصورين بإذن الله تعالى. الله أكبر. دي عربية العدو يا أخواننا، دي حقهم وندوكم بيه إن شاء الله. دي عربية العدو، دي عربية العدو. العمل الخاص يا يو والله، أسود العمل الخاص، أسود العمل الخاص، أسود العمل الخاص. الآن أم درمان دي اسمها حسود ما حضر. الله أكبر. عينك شنو؟ قدام قدام والله، قدام. طيبين يا أخي، أرواح نظيفة. الله أكبر. ناس العباسية وبلدية ثانية، نفر نفر زي ما قلنا لكم، نفر نفر. الله أكبر. شفت راس راس، شفت لفة لفة، حتلقونا العمل الخاص في ربحكم.